أقرأ لك من قلبي هلا أبيات يا أعظم الآيات أبقى على دربك خالفك هيهات حسين أنت الأمان الأول الآخر يشهد ابن ظاهر وإحنا انخلقنا من ظهر عاشر حسين يا سيدي وانا القى مثلك وين انا ارتجي امرين يشرع علي يقولوا عبد حسين راح اضل حتى الفناء ما اساوم على عزاء مجلسك سر السكين وانت ربان السفينة سوف ننجو بالحسين